السلام عليكم يا الغاليات، اهلا بكم في مطبخي الصغير. اليوم جبت لكم وصفه اللي كامل تحبوها، صابلي العيد يذوب في اليد قبل الفم وبكميه زاكية، صابلي ناجح 100% وشكله يحمر الوجه قدام ضيافك. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وما تنساوش تخلوا لي j'aime كبداية للفيديو. نروحوا للمقادير وطريقه التحضير. نبداو بسم الله. في اناء نديرو 250 غرام مارغرين، تكون طرية، نزيدو عليها كاس الا ربع زيت، حبه بيض كاملة وزوج صفار بيض ورشه ملح. نخلطو كلش بال batteur مليح، ومن بعد نزيدو كاس ونصف مايزينا ونكملو الخلط. ومن بعد نزيدو كاس ونصف سكر ناعم وزوج ملاعق صغار la vanille، ونزيدو نخلطوهم حتى يولي الخليط كيما الكريمة. وفي الاخير نبداو نليموها بالفرينه تدريجيا، ونضيفو فوق الفرينة كيس ونصف خميره نواره. ونليمو العجينة بيدينا حتى نتحصلوا على قوام طري. نخلوها ترتاح لمدة 10 دقائق، ومن بعد نبداو نكسلو فيها بهذا الشكل. ونطبعوها بالطابع اللي حبيتوه نتوما. شوفوا كيف راني ندير المول هذا، نديرو في الفرينة ونطبع به، وندخلوها للفرن طيب. بعد ما تطيب نلصقوها ب super crème بذوق ال fraise، ونزينوها بالشوكولا و noix de coco كما راكم تشوفوا، تزيين اختياري. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم، صابلي خفيف وبنين وما يتشبعش. اذا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع احباباتكم، ونتلاقاو في وصفة جديدة إن شاء الله، ومع السلامة.